وقبل ما نبدأ في الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، وما تنسوش تدعمونا بلايك حتى نستمر في نشر المزيد إن شاء الله تبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبتي من جديد. بزلنا مع قناة تفسير الأحلام مع أخيكم إسماعيل الجعبيري. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. الله نتكلم عن تفسير رؤية سماع صوت الشخير في المنام. حسب تفسير بعض العلماء على رأسهم الإمام محمد بن سيرين إن سماع صوت صريخ مرتفع، هذه الرؤيا ربما تكون جزئية سيئة سوف يحدث لك مكروه في الفترة المقبلة، صوت صراخ. أما صوت الشخير قد يكون هذا الصوت منخفض وقد يكون هذا الصوت مرتفع. صوت شخير مرتفع لشخص نائم في المنام، هذه الرؤية تدل على أن هناك شيء منكر سوف يحدث إليك، أو ربما أنت الذي سوف تفعل شيئا منكرا. ومع شديد الأسف الشخير مش محمود في المنام. عند سماع صوت شخص هو الذي يقوم، شخص نائم يقوم بالشخير في المنام، ربما تدل هذه الرؤيا على أن هناك بعض الأشياء الغير جيدة التي سوف تحدث له، مثل سوف يحدث له مشقة، تعب في الأيام القادمة ومع شديد الأسف، أو ربما يصاب بحالة نفسية سيئة في الفترة المقبلة. انتظرونا في اللقاءات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.